بعد انتهاء دور البرد والإنفلونزا زي الرشح، عطس، احتقان في الأنف والزور وتكسير في الجسم. كل ده بيتحسن والشهية بتتحسن. مش بيبقى غير الكحة بس. الكحة دي ممكن تستمر الأسابيع، بتكون في البداية ببلغم، بعد كده بتكون جافة ناشفة بدون بلغم. الكحة دي بتكون ناتجة عن تحسس في الشعب، بتزيد بالليل الكحة ولما بنتعرض لأي تيارات هواء أو أدخنة زي أدخنة السجاير وكمان العطور النفاذة. الحالة العامة للمريض بتكون ممتازة، يعني إنها مش كحة التهاب رئوي أو أي عدوى من عدوى الصدر اللي بتكون تابعة لدور برد أو إنفلونزا. ساعتها بيكون المريض منهك تعبان، وغالبا بتكون الكحة طرية والبلغم بيكون ملون إذا كان مخضر أو مصفر وربما مصحوب بدم. الكحة دي لا يطلق عليها كحة التحسس، وعلاجها بيكون أقرب لحساسية